سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ويلقاكم الفيديو ديالي في تمام الصحة والعافية. اليوم البنات غنشارك معكم فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله في القناة ديالي. كنتمنى يا ربي تقبلوا عليا ونكون عند حسن الظن ديالكم. هنا البنات فقت نيشان دخلت للكوزينه كما كتشوفوا، غنوجد معكم هنا الفطور البنات. المهم غنشارك معكم كاع داكشي اللي غندير في النهار ديالي، غنشاركو معكم غنشارك معكم حتى الغدا البنات. جايين عندي شي ضياف هكا، جايين عندي شي ضياف كما قلت لكم. ومهم داكشي اللي غندير غنشاركو معكم. هنا البنات راني نط ما صابش عندي الخبز، عجنت هكا شوية ديال المخمار، وهنا راه كنعمر اتاي وكنطيب المخمار كما كتشوفوا البنات. المخمار كيجي من فوق. المهم ما عجنش بزاف البنات، غير ثلاثة وصافي، غير باش نفطروا. وغندوز هنا نعمر اتاي. وصراحة البنات صباح واحد البرد صراحة هنا عندنا في الجنوب ما صباتش الشتا، باقي عندنا داك البرد قاصح. الناس تاع الداخل صبات عندهم الشتا، الحمد لله الحمد لله على كل حال البنات. والله القسم الا محتاجين الشتا، الله يجعل الله سبحانه وتعالى يعطينا الشتا على قد النفع. وهنا البنات راني دزت déjà عمرت اتاي صافي، كنطيب غير المخمر صافي، نحط ان شاء الله الفطرو وندوز مباشرة للغدا البنات. كما قلت لكم راه جايين عندي الناس هكا الغدا، خاصني نوجد الغدا على بكري، راه بالليل البنات غسلت الدجاج وشرملته. دابا ان شاء الله غادي غير ندوز غير نعمرو وندخلو الفران. المهم تشوفوا معايا كلشي، وكنتمنى يا ربي تقبلوا عليا وتقبلوا على الفيديوهات اللي كنشارك معاكم، اللي نشارك معكم البنات. المهم فيديوهات بساطة البنات، داكشي اللي كندير كنشاركو معكم، كنتمنى تقبلوا عليا كما قلت لكم. وهنا البنات صافي راه حطيت هكا المخمار اتاي والزيت واملو، داكشي اللي كاين البنات. الحمد لله على كل حال، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. هنا البنات كنوريكم المخمار كيجي خاوي من الداخل البنات وكيتنفخ. راه déjà مشاركة معكم الطريقة ديال اللي كندير ليه باش كيصدق هكا وكيجي من الفوق. وهذا هو الفطور البنات كما قلت لكم. غندوز ان شاء الله نفطر وليداتي وندوز مباشرة معكم للغدا. هذا ما كان البنات. وهنا البنات كما قلت لكم انا بالليل خديت الدجاج وغسلته نقيته مزيان البنات، وغسلته خليته واحد المدة، عاد دزت شرملته بيته مشرمل في الثلاجة. هنا البنات الصباح خديت غير هذه الشعرية الصينية ديال الروز، درت عليها الماء سخون البنات حتى طلقات وقطعتها شوية، زدت عليها هنا البنات الزيتون مقطع وشرموله ديال الدجاج، راكم عارفين قزبور ومعدنوس والثومه وحامض مصير شوية ديال هذا ديال الحار. المهم شرموله ديال الدجاج راكم عارفين ديال الدجاج محمر صافي البنات. دزت هنا غادي نعمرهم وغادي ناخذ هاد اللاستيك ديال الدجاج غادي نحزم ليهم هكا رجليهم باش ما تسخواش ليا ديك العمارة حيت ما خيطتهمش صافي البنات. كما كتشوفوا هكا غادي نعمرهم بثلاثة، وغادي نطيبهم البنات غير في الفران، ما غاديش نطيبهم هكا في المرقه. غادي ندير لهم غادي انا غنعمرهم ونسدهم مزيان صافي وندخلهم الفران، حيت مازال عندي الوقت باش يطيبوا في الفران. هنا كانت مازال الصباح فقت شوية بكري صافي. وغادي ندوز ان شاء الله نوجد معكم، غادي نرافقهم هكا بشوية ديال الخضرة. المهم داكشي اللي كاين البنات غادي نشاركو معكم، كنتمنى تقبلوا عليا. شكرا البنات، شكرا لكم بزاف بزاف في الفيديو اللي حطيت لكم قبل من هذا البنات، بزاف خلاو لي كومونتيرات زوينين، كنشكركم من قلبي، والله يجازيكم بخير، والله يعطيكم حتى نتوما ما ناويين في خاطركم يا ربي، والله يسهل عليكم كاملين البنات. والله البنات كتخليو لي شي كومونتيرات زوينين اللي كتفرحوني، وكنزيد نتشجع هكا نصور نحط لكم فيديوهات. المهم البنات اللي اول مرة تشوف القناة ديالي كنقول لك اختي مرحبا بك و100,000 مرحبا. كنتمنى نكون خفيفة على قلبك وتخلي لي واحد like و commentaire زوين بحالك، الله يجازيك بخير. وهذا ما كان البنات. المهم كما كتشوفوا هنا راه عمرتهم بثلاثة، عمرتهم بثلاثة. غادي ندوز ان شاء الله دابا ناخذ الطاوه باش ندخلهم الفران، ندخلهم على بكري البنات باش يطيبوا على خاطرهم، ما نزربش عليهم في الطياب. كما عارفين راه الفران تياخذ الوقت، ماشي بحال الا درتي هكا في الطنجره ولا في الكاميله هكا باش يطيب بالمرقه بالدغميره. الفران تياخذ شوية الوقت صافي البنات. هنا غادي نغطيهم وندخلهم الفران ونقاس عليهم، نخليهم. واحد ساعتين هكاك غيكونوا ان شاء الله واجدين. وغندوز ان شاء الله نوجد الخضرة اللي غادي نديرها حتى هي تفور البنات، ما بغيتش نسلقها، ما كتعجبنيش هكا مسلوقة، تتجي شوية باسله. الى هكا درتها بخرتها كتجي زوينة. المهم البنات انا خديت بطاطا واللوبيا الخضراء وخيزو، صافي درتهم هكا كل حاجة حطيتها هكا في بليصتها ودرت لهم الملحة. غادي ندوز نردهم ان شاء الله يتبخروا، نردهم ان شاء الله يتبخروا صافي. وغادي ملي يتبخروا غادي ندير لهم، غادي نسوطيهم. المهم هنا البنات راني خديت قزبر ومعدنوس والثومه حكيتها والزيت البلدية. غادي كما كتشوفوا انا راه حكيت الثومه البنات، وغادي ندير شوية ديال الزيت البلدية صافي. وغادي نسوطي خيزو واللوبيا. بطاطا غندير لها غير الزيت البلدية وشوية الكمون وقزبر ومعدنوس. المهم راه البنات راه هادشي راه باين، كلشي باين. المهم انا كنشارك معكم داكشي اللي درت في نهاري وصافي. اما الحمد لله كلشي كيعرف يطيب، كلشي هادشي راه ساهل البنات الحمد لله. كلشي المغربيات راه محادقات وكيعرفوا يديروا كلشي، غير انا كنشارك معكم داكشي اللي كندير في نهاري وصافي. كنتمنى تقبلوا عليا صافي البنات. هنا راه خديت كما كتشوفوا بطاطا، درت لها الكمون وشوية الملح وزيت البلدية وشوية القزبر ومعدنوس، قطعتهم وصافي البنات. وغادي نديرهم ان شاء الله صافي، غادي نخليها على جنب، ما غاديش نسوطيها. اللوبيا وخيزو اللي غادي نسوطيهم هكا غير شوية في المقله، هما راه déjà البنات طايبين وكلشي صافي. كما كتشوفوا ديت هنايا درت ديك الثومه والزيت البلدية والقزبر ومعدنوس، ودرت شوية الكمون وشوية ديال السودانية اللي كيبغي الحار بطبيعة الحال وصافي البنات. هنا غادي ندير هكا اللوبيا وخيزو. هاد المقله عندي طويلة، غندير اللوبيا وخيزو في نفس البلاصة في نفس المقله باش هكا نربح الوقت. هنا البنات راه كان صافي قربوا الناس يدخلوا، قربوا الناس هنا البنات يدخلوا، وغادي دغيا نسوطي هذا، نسوطي خيزو سميتو خيزو اللوبيا صافي. وندوز ان شاء الله راه الدجاج البنات طاب، انا غادي نوريه لكم ان شاء الله. وكنشوفوا بنتي جالسة حدايا فوق البوطاجي كتلعب، كتبقى تلعب لتحت، ملي كتعيا كتقول لي طلعيني حداك، راه جالسة حدايا حتى هي جالسة كتشقى. الله يحفظها ليا والله يحفظ لكم وليداتكم كاملين، واللي ما عندهاش يا ربي الله يرزقها الذرية الصالحة صافي البنات. كما كتشوفوا انا راني غنبقى نحرك فيهم حتى يتسوطاو مزيان، وان شاء الله ندوز زفوا عليا البنات، راه كتقتل فيا الهضرة مع كندخل الصوت فوق الفيديو، راكم عارفين مع الوليدات وهذا كيبقى الصداع الا صورت الفيديو بالصوت. وهنا كما كتشوفوا الاضاءة راه كتبقى تطفى وتشعل. المهم البنات هذا هو الدجاج، ها نتوما كيفاش كيجي. الصراحة البنات كيجي محمر وكيجي زوين البنات، والله راه ما دهنتو حتى شي حاجة، خليته تحمر هكاك وصافي البنات. هذا هو ال plat ديالي كما كتشوفوا، خديت غير الخس فرشته في البلاطو، ودرت هكا البطاطا واللوبيا وخيزو صافي. حطيت الدجاجات راه déjà حيدت لهم البنات داك لاستيك باش يبقى هكا مفتوحين. والحمد لله البنات هذا هو الغدا ديالي اللي وجدت اليوم صافي. وراه دخلوا الناس عندي دابا، غندير لهم الغدا، راه déjà حطيت العصير والخبز وهذا، غادي ندير ان شاء الله الغدا البنات. راه ما قدرتش نصور الناس هكا، راكم عارفين يلا باديه كنصور، ما كنقدرش نصور حدا الناس. المهم صورت لكم الغدا غير في الكوزينة، كنتمنى تقبلوا عليا، واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. هذا هو الغدا ديال البنات، وصراحة راه ساهل وبسيط ودغيا كيوجد وما فيش كثرة التماره. المهم دغيا الدجاج كتشرمليه كتدخليه الفران وصافي. الخضيره هكا باش اللي ما يجيش غير الدجاج بوحدو. ودرت البنات حتى الدغميره راني صايبتها، غير نسيت ما صورتهاش.